السلام عليكم، دايرين لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت ندير معكم القرص، كيجيو زوينين القرص البلديين، تيجيو زوينين، يجيو هشاش. نتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. الى عجبوكم ما تنسونيش البنات باللايك كتشجيع، وشكرا لكم. اسمحوا لي على الصوت ديالي، رانا عيانه شي شوية، شحال هادي ما درت معكم والو على حسب الظروف. نتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. كيف ما كتشوفوا معايا عندي هنايا كيلو ديال الطحين، الطحين الابيض. باش ينجحوا معنا الكرص خصنا يكون عندنا الدقيق يكون زوين، تكون نوعية جيدة. عندي هنايا كيلو ديال الطحين، وعندي نص لتر ديال الحليب. كما كتشوفوا معايا درت فيه معلقه ديال الخميره الفورية غير باش يذوب ليا ديك الخميره. وعندي كاس ديال السكر سنيده، انا درته هنا في الحليب باش يذوب تجيني سهلة الاحسن. عندي كيس ديال الخميره ديال الحلوة، وعندي جوج ديال البيضات، وعندي معلقه ديال النافع، ومعلقة كبيرة ديال الجلجلان، وعندي نص كاس ديال الماء الزهر، وعندي كاس ديال الزيت، وعندي شوية ديال الملحة. اللي ما بغاش يدير الماء الزهر اولا ما عندوش يدير ديك الساشيه ديال الماء ديال عفوا الساشيه ديال الفاني، راه هي كتعطي نسمه زوينة. ها هو الزهر تيعطي فيها نسمه زوينة، وكيجيو بلديين اصيلين بلديين، تيجيو عشاقه بالنافع والجلجلان والماء الزهر، هما اللي كنا كنصايبوا بهم شحال هادي، كيصايبوهم الامهات ديالنا. نتوما كما كتشوفوا معايا راه ما غادي ندلكها ما حتى شي حاجة، وتيجيو عشاقه ويجيو هشاشين. كيف ما كتشوفوا معايا راه انا ما دلكتها ما والو، غير جمعت الطحين نص لتر ديال الحليب، وما كفانيش داك نص لتر الحليب، وزدت شوية ديال الماء. لما كفاكمش الحليب داكشي كي على النوعية ديال الطحين. الا عندك الحليب بغيتي تزيدي، ما بغيتيش زيدي الماء. انا هنايا زدت شوية ديال الماء، نص كاس ديال الماء صافي. غادي نخليها واحد 10 ديال الدقائق وغادي نرجع ليها كيف ما كتشوفوا معايا. هنايا غادي نزيد ليها معلقه ديال الزبدة، وغادي نبدا هكا ندخل هذيك المعلقة ديال الزبدة مزيان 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 في هاد العجينة. كيف ما كتشوفوا معايا راه هذا هو السر ديال دوك الكرص باش كيجيو منفوخين ويجيو زوينين، يجيو رطبين، يجيو قطنيين، يجيو عشاقه. غير هكا ما كندلكوهم ما والو، العجينة كتكون مرخوفه كيف ما كتشوفوا معايا. وكنزيدوا هذيك المعلقة هكا ديال الزبدة، كنبداو ندخلوها هكا في العجينة. هانتوما كتشوفوا معايا هذا هو السر ديالهم. صافي بين ما دخلت هذيك المعلقة ديال الزبدة غادي نعاود ندير لهم السلوفان اولا شي بواطه. لا عندك شي بواطه هكا تسديها عليهم مزيان وتخليهم واحد 10 ديال الدقائق حتى يتضاعف الحجم ديالهم. ثم كما كتشوفوا معايا راه خمروا مزيان. صافي دابا غادي نجيبهم. ثم كما كتشوفوا معايا حطيتها في سطح العمل وكنبدا نقطع فيها هكا. انا كندير عيني ميزاني، واللي بغى يعبر عنده الميزان يعبرهم. ثم كيف ما كتشوفوا معايا انا غنديرهم شوية كبار، غنديرهم بلديين يكونوا شوية كبار، واللي بغى يديرهم صغار غادي يخرجوا ليه تبارك الله ما شاء الله. كتخرج هاد الطحين، هذا كيلو ديال الطحين تيخرج مزيان، نتوما غتشوفوا معايا. ولا بغيتي ديرهم صغار غادي يخرجوا اكثر، انا غنديرهم هكا كبيبرين شوية. ثم كما كتشوفوا معايا انا ما كنقرصهمش، كان هكا كنشوفوا معايا انا كنخدمهم هكا فوق سطح العمل غير هكا صافي. وكنجمع وتنحط في اللاطه. ثم كما كتشوفوا معايا الا جاوني شوية كبار هكا كنقص منهم باش يجوني مساويين. هادشي كيف ما كتشوفي معايا انا هكا كنجمعهم غير في سطح العمل هكا غير بيديا، ما كنحتاجش نقرصهم. صافي انا غادي نستمر معاهم هكا حتى نكملهم وغادي نرجع معكم. انتم كما كتشوفوا معايا انا عندي هنايا الطاوه نفرشت ليها الورق ديال الفرن وشعلت الفران، خاصو يكون سخون. شعلت الفوق والتحت، خاص الفران يكون سخون بحال غادي نطيبوا الخبز. صافي كما كتشوفوا معايا غادي نستمر هكا حتى نكمل هادشي اللي عندي ونرجع معكم. بعد ما كملتهم ضروري نقرصوهم شوية باش ما يجوناش منفوخين بزاف، يجون عامرين باللبابه. ضروري نقرصوهم هكا شوية كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نعاودو نخلوهم يخمروا المرة الثانية. غادي نخليهم غير هكا شوية بين ما جمعنا سطح العمل فين خدمنا. صافي ونرجعوا معاهم. تشوفوا معايا تبارك الله راه خرجوا ما شاء الله، وانا درتهم كبار، راه الا درتهم صغار غيخرجوا لكم كمية كبيرة. كما كتشوفوا معايا غنخليهم واحد شوية بين ما طلعوا شوية. نتوما انا جبت هنايا واحد البيضة، درت بيضة كاملة. وزدت ليها واحد شوية ديال القهوة ديال سريعة الذوبان، الا ما بغيتيش ديريها ما تحتاجيش، زيدي لهم غير هكا شي شوية ديال نقيطه ديال الحليب. صافي وكندهن. شوفوا البنات انا كندهن من التحت للفوق باش ما يهبطوش، هما تبارك الله خامرين باش ما يهبطوش هي في الخميره. ايوا صافي هكا كندهن 3 ب3 وتنرش الجلجلان باش يلصق عليهم. ودخلتهم للفرن. شوفوا معايا كيفاش جاو، كيجوا قطنيين. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش تيجيو. وكنتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم، راه كيجوا محمرين كيف الفوق كيف التحت. نتوما كما كتشوفوا معايا نتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. ديروا هكا قلتي للوليدات هكا الا بغاو يدوهم للمدرسة ولا هكا في العشية نشربوا بهم كويس ديال اتاي. ونتمنى ان شاء الله تجربوهم. شوفوا تبارك الله الطاوه الاخرى حتى هي خرجتها من الفرن باقا سخونة. شوفوا تبارك الله. ايوا هذا هو الطبيصيل ديالنا، رانا ما درتهمش كاملين في الطبسيل، درت غير واحد الطاوه، الطاوه الاخرى راها باقا. هنا كتخرج كمية كبيرة. نتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. الا عجبوكم البنات ما تنسونيش باللايك وشي تعليق زوين محفز، وشكرا لكم البنات، شكرا بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.